إذا رأيت أن في شيء من جوارحك انفلات فاعلم أنك وكلت إلى نفسك، ليس في حفظ الله. فالمحفوظ يحفظ الله لسانه عن الشرك وعن البدع وعن الكبائر والخنا، يحفظ الله بصره، يحفظ الله أذنه، يحفظ الله قلبه، يحفظ الله فرجه، يحفظ الله يده، يحفظ الله قدمه، فلا ينطق إلا فيما يرضي الله ولا يخطو إلا فيما يرضي الله. هذا محفوظ بحفظ الله. لكن إذا وجدت شيء من جوارحك عن انفلت إلى شرك أو بدع أو معاصي وذنوب وكبائر فاعلم أنك قد وكلت إلى نفسك. عد إلى الله، ارجع، إن الحسنات يذهبن السيئات، أتبع السيئة هي الحسنة تمحها. إذا أخطأت زالت قدمك إلى حرام ارجع. زل لسانك بشرك قل لا إله إلا الله، كما قال النبي لعمر، قال إنه لا يشتد بي الأمر فقل ولات، قال يا عمر قل لا إله إلا الله. كفارة الشرك التوحيد، كفارة البدعة اتباع السنة، كفارة الذنوب والمعاصي التوبة إلى الله، وحقوق الآدميين كل تؤدي له حقه. ادنوا إلى الله، عد إلى الله. ما يمنع أن يكون هذه اللحظة بداية أوبة وتوبة وإقبال على الله عز وجل، تمحو بها ذنوبك وما مضى من حياتك وتقبل على الله بقلب سليم حتى يقبلك. ما ندري متى أجلنا. إذن هذا في كل لحظة وكل حين أنت مع الله عز وجل. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، لأنك إذا وكلت إلى ضعف وخور وشهوات وشبهات، حمانا الله وإياكم.